can send you into overdrive. Oh. مساء الخير حبايبي. طبعا ترقبوا جديدي، اكيد الحان الباشا اخويا وحبيبي وضلعي، يعني نوري، يعني نور الزين. بس اغنيتك مال عيد الحب لان كنا احمر. واكيد كلمات كبهاية واهلك وفاية وهم الحجاية وللحق وفاية. حبايب عمو. حبايب عمو. حبايب عمو. حبايب عمو جميل. حبايب نامق وعمو. ومنظر يجنن، روعه المكان. الصبح مو بالليل، المكان روعه يجنن. بعد غياب طويل انا والباشا نور الزين التقينا بالنجم العربي العالمي الانجليزي قصي عيسى. شنو اللي تغير؟ صوتك. والله وحشت العيون، ليه قلت له؟ طبعا كل عام وانتم بالف خير وعظمه بالف خير. تحياتنا لكم. انتظرونا بعمل جديد راح يجمعنا انا مهند غازي الموزع المبدع وعلاوي علي حميد والشاعر، ما راح اقول لكم من هو. اهم شيء قصيدة تقولون. قصيدة.